طبعا شباب، جبت لكم اعلان جديد اليوم على قناة صاحبي اسمها موستر بوبجي. روحوا كتبوا له من طرف موستر العاب واشتركوا بقناته قد ما تقدرون من الاشتراكات. والله شباب، جيناكم بفيديو جديد بالجزء الرابع من لعبة الحياة الواقعية. قبل ما نبدأ الفيديو، وصل المقطع 30 لايك ونسوي لكم ان شاء الله. احنا مستمرين بهاي السلسلة ان شاء الله. اليوم شباب راح اروح اشتري لي سيارة. جمعت خلف الكواليس 2800. هسه نصعد بالدراجة، نروح نشتغل ونجمع بعد اكثر. اوكي شباب. نروح للشغل حتى نشتغل نجمع فلوس أكثر، لأن الفلوس نريد بعد حتى نشتغل حرامية اوكي شباب، هسه نروح للشغل براحتنا. نطلع من هنا منا شباب، راح اشتري السيارة. هسه اروح اشتغل. ذب الدراجة هنا. طب لا، ما ضرك. طب هسه ناخذ غراضنا. طبعا انا الشباب بنيت كل هاي خلف الكواليس، كلها بنيتها خلف الكواليس. هذا كله انا باني البيت. هسه نشيل، نحط هنا الخشب هاي نذبه. اوكي شباب، كل هذا نذبه. نروح نذبه ونرجع نشتغل. ناخذ هاي، نحطه هنا. نجيب هذا حتى نجيب خشب بعد. اوكي، هسه نروح ناخذ خشب. نودي، لا، هاي مسوينها، نودي لي هنا. هسه هاي نحط بعد الثانية حتى نروح نشغل المولد حتى تشتغل عندنا الخباطة. اوكي شباب، كملنا اول شي. هسه نروح نشغل المولد على مود تشتغل الخباطة. حتى هنا بالمولد نجيب اسمنت، نحطه بالخباطة. ناخذ كل اسمنت حتى نحطه بالخباطة. هنا كملنا هو الاسمنت اللون الاخضر، هسه اللون البرتقالي. ناخذ اول واحد، هذا الثاني. خلصنا اسمنت برتقالي، هسه نروح على ازرق. ناخذ واحد، ناخذ الثاني. حتى نسوي خبطة لازم نجيب ماي. هسه نجيب اول اثنين، اول اثنين نحطهن بالخباطة، ثاني اثنين هم نحطهن. هسه جاي يصير، جاي تخبط. خل تخبط حتى نكمل الشغل ونروح. شباب، اللي عجبته اللعبة وهاي خلي يكتب لي بالتعليقات. حتى استمر بيها. لو ما يريد استمر خلي يكتب لي هم بالتعليق حتى ما استمر. اسوي لكم اجزاء العاب جديدة. اليكمل هذا كمل الخبط. نروح هسه نروح نحط هنا هسه كم عندنا؟ بقن 2 نجيبهن. بقت آخر وحدة وهاي نودي هاي هسه بقت آخر وحدة ونكمل شغلنا. ظلمت الدنيا هسه، بس نودي هاي نشتغلها نكملها ونروح. اوكي شباب حصلنا 150، هسه كملنا الشغل. اوكي شباب هسه نطلع. نصعد بالدراجة. ونروح نشوف بالسيارات. هاي السيارة عبالي ب12 طلعت ب1200. اعتقد هاي راح اشتريها. لو هاي شو تقولون؟ نقدر نشتري هاي، نجمع ونقدر نشتريها. نشتري احدث سيارة شباب. ما ادري لا اشتري سيارة لازم الا بيت، فما اعتقد الا بيت. اشتري لي سيارة رخيصة وبالاخير اشتري لي سيارة تعجبني. خل نروح ننام بالفندق، نقعد الصبح نشتغل بالبيتزا، نجمع فلوس. نروح على الفندق. اوكي شباب بس وصلنا للفندق. ب10 دولار. اوكي شباب هسه نطلع. نروح نشتغل بالبيتزا على الماء. وين هالبيتزا؟ ورانا. حتى نروح نشتري لنا سيارة. هسه احنا عندنا فلوس جاهزات بس نشتغل بعد حتى نفتح كل الشغل. نجيب التوصيلة. ونروح نوديها. راح نوصل يم محل الملابس، مو طالنا 52، صارت عندنا 3000. نروح نشتري السيارة والشباب راح نروح نشتريها. اوكي شباب حتى نروح نشتريها. لمن نروح نشتريها حتى نشتغل بعد شغلات مثلا تاكسي اشكال. راح اشتري هاي السوداء عجبتني. وعندي رخصة اشتريتها من زمان فاقدر اشتريها يعني. نروح هنا، نروح للمحل مال السيارات. مثل ما جاي تشوفون وصلنا. اشتري هاي شباب، هاي عجبتني اشتريتها. السيارة وين؟ هاي شباب. اوكي شباب السيارة صدق حلوة. وانا مشتري الرخصة من زمان. السيارة حلوة شباب، سريعة، أسرع من الدراجة. اوكي شباب عجبتني. نروح للملابس نشتغل لو تاكسي لو حرامي. يا شباب بالغلط. وين المتجر؟ منين نطب له؟ نقدر منه لو بس الدراجة. اوكي شباب نقدر. لا شباب نطفيها، دائما ننسى نوب نطفيها. يلا شوف شباب عندنا هاي، عندنا يمكن هاي، اي عندنا هاي. هذا شباب. اوكي هذا اخذناه. سنطلع ناخذ السيارة نشغل. وين المكان مال حرامي؟ اوكي شباب اول شي نطب نقول له هسه قلنا تعلم شلون تفتح الباب. نقول له هيك. اوكي اول وحدة سويناها، ثاني وحدة هم، ثالثة كملت. اوكي شباب سهلة طبعا. هسه شنو كمل؟ اجي الساعة 20 او 26، هو قال لي 20 مكتوب. هم نروح نشتغل ونرجع. نروح نشتري ملابس او لا مو هسه نشتري. السيارة حلوة طبعا عجبتني فقلت خلنا نجيبها. هل يصير بها اوصل بيتزا؟ انا اشوف. لا اوصل بيها بيتزا يعني حلوة. اوكي شباب. التوصيل اللي هسه بعدنا عليها. بالسيارة راح اروح. اوكي شباب، طبعا قريب. اوكي شباب، وصلنا له، طالنا 52. طبعا الدراجة يم المحل مال بيتزا. هسه شو نشوف شو نشتغل بعد. تاكسي. ان شاء الله بالجزء الخامس نشتغل تاكسي. هسه نشوف شو يريد التاكسي. يريد سيارة او شي. ما نشتغل هسه تاكسي. اعتقد يراد لها بنزين شباب. شوف والله، شوف ايش عندنا نقدر نشتغل. لا وين الاعمال؟ احنا عندنا شغل مال حرامي وعماله او المهندسين. عمال النظافة لازم نشتري هاي الرخصة. وتاكسي بس هدوم. هسه كاملين احنا الحرامية. هسه نروح ننام ونرجع. اوكي شباب، شوي السياقة مالتها مو كلش بيه. يجي 20 الساعة 19، لا 19 بثلاث دولارات، يعني سهلة. 3 دولارات. تاني شباب، جتني فكرة اجمع بيها فلوس هواي. شنو هي الفكرة؟ انه اول شي اروح من الصبح اشتغل عمالة، والنوب ارجع بالليل قبل اشتغل حرامي. شباب هسه صارت 20، هسه راح نروح هسه حراميين فوق احنا هذا. يلا امشي. يلا هسه شباب، اوكي صعد هو بالسيارة، خلنا نصعد. المهم منه السيارة وين هسه نروح؟ نطلع منه. تنوصل بسرعة. اوكي نطلع منك قبل. اوكي شباب وصلنا، خلينا ننزل. اوكي هسه وين شحال كيف؟ هسه يريدنا نفتح هذا الباب. سهل هذا الباب. الواحد الثاني كملنا. لا شباب كملنا هذا. اوكي كملنا، فتحنا هاي. شيل وياه. يلا امشي. اوكي شباب نمشي حيل. اوكي شباب هسه نحط هاي، شيلها حطها بالجنطة. الباقي على يسار صعد شباب. نروح مثل ما علمني. طب هنا شكو شي هنا، اخذنا هاي شباب. هسه شباب نطب نروح للسيارة. هسه شباب حط هاي الثالثة، بقينا ثلاثة. نروح نشوف هذن الثلاثة شبيهين. هسه هنا ماكو، مو ماكو. اوكي شباب هسه طب هنا ناخذ هاي اول وحدة، بعد ماكو شي هنا. لو خلينا نشوف، نرجع نشوفه. افتح الباب. اوكي شباب سنطب. اوكي هسه ماكو شي هنا، ماكو شي شباب. هسه نطلع نشوف شكو بعد. اوكي هاي هنا شباب، ناخذ هاي. السبقة الثانية نجيبها من هناك. سنحط شباب ساعة بالثنتين، آخر قطعة شباب حتى نروح. وينه؟ اوكي شباب ناخذ هاي آخر قطعة ونروح. اوكي شباب كملنا، صعد بالسيارة. اوكي شباب منا نروح للمخزن مالته. وينه؟ من هالصفحة. اوكي شباب كملنا. شو ايش قد راح يعطينا فلوس؟ يعطينا لو لا. اوكي شباب ايش قد هسه؟ اوكي شباب طولنا 150. اوكي يعني السعر حلو. هسه شباب لهنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك، وصلوا المقطع ايش قد ما تريدون من اللايكات. او تانيكم ان شاء الله بالجزء الخامس. ويلا باي.